بعضنا ولا لا؟ بلاد مقلوبة، وليد الحرام عايش، وليد الأصل طايش. وإلا حبيت تعيش هاني وفرحان لازم عليك تكون رخيص وطحان. ما قدرناش، ما قدرناش، شديت في الأصل راني في الهوا حاصل. نحاو الشجرة وغرسوا الحجرة، قتلوا البقرة وجابوا حليب الغابرة. اقرا يا اللي تقرا، تكشوكة بسلوكة بالتيجة غرسوها لنا béton و goudron، والصحراء غرسوا فيها الزيتون و l'autoroute لها العرجون. واللي يخمم هكذا تقني سامي في الخسارة. ما تعولوا شكارة يا بني، مقلوبة. شوف يا سي بوتفليقة، وين راهي الحقيقة؟ وين راهي الحقيقة؟ راهي كثرة السرقة بالثقة والوثيقة والموسيقى، والسرق محروس والسرقة والحراسة بالصاعقة. السرق محروس ولبس البرنوس، والمسروق محبوس ولبس الغروس. يا للأسف، يا للأسف، لحقنا وين؟ عندنا مسيو سداد، هذا كان وزير الأول تاعنا. مسيو سداد هذا شباب شبابه شباب وحطه حاطه يا ودي، حطه عنده الحطه. اما لا في نهار كان premier ministre قالنا يا ناس، الوزير تاعنا الاول قالنا ربي راه عنده les jumelles من الفوق ويشوف فيكم. يا اخي بغالي، يا اخي كيف عنده les jumelles؟ ربي عنده les jumelles، وقالنا عنده تانيك la comptabilité الفوق. هذا كيف طلع الفوق شافه ولا كيف؟ فهموني. حمار ديروا في ال noir اكلاه وردوا غبار. حمار ديروا في ال noir، حمار ديروا في ال noir. الحمار كي يديروا في ال noir كيف يعطيك؟ ما يعطيكش. الدحله كي يديرها في ال noir تعطيك عسل، والحمار كذا حرزوا. ما لحقنا وين؟ والله ما تفهم. دير واحد ما في بلاصتو، كما كان الهواري قال المرأة المناسب في المكان المناسب ومات، وما داروا ناس سرق المناسب في مكان المكاسب وين كانوا في سرق. قالت الهواري قال لهم الرجل المناسب مات مقتول. بوضياف قال لهم كي تنحاسب اللي قتلوا مجهول، فيها حسابات ورواتب للرجل والاصل لازم يعيش مذلول، والا يطبقوا عليه ماده الاصول وهي اخر مفعول الاخر على طول. وليد الحرام عايش، وليد الاصل طيب، وإذا حبيت تعيش هاني وفرحان لازم عليك تكون رخيص وطحان. وما قدرناش يا بني. بارك الله فيك حاج. عندنا مطلب اخير. نقول كلمة أخيرة برك. شوف يا بني. قول كلمه اخيره، قول كلمة. شوف يا بني. لا لا، هما ما يحبوهاش، ما يحبوهاش سلبية، ما يحبوهاش سلبية طرفوا. لا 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 لا، قلت يا عم. شوف، باذن الله لو كان حنا كل واحد فينا يخلص مع مولاه تفرق ما تعبرش. لو كان كل واحد فينا يخلص مع مولاه تفرى لله، parce que ربي سبحانه مسخر الكون كن فيكون. قد ما طلع العين حاجه فوقها، يعني الحق يعلى ولا يعلى عليه. ولكن فينا شويه défauts ونكوريجيوه ان شاء الله، كوريجيو ال défaut هذا تصحاح. رسالة تاع الشباب. يا ودي الشباب هذو ولا غير تكونوا شغل نصيحة. تكونوا علفوا، داوهم الهويه وطمعوا في صوالح وبدلوهم علفوا. انا ساعات نشوف هكذا يوجعني قلبي. لحقوا وين خلاو ربي وش يقول وتبعوا ال parabole. نهار قال له ربي نصف الساق ما لبسوش، نهار قال له pantacourt لبسوه. ما كيف كيف ولا دال؟ لحقوا وين ما خلاو صحيح وتبعوا الريح. اللهم عليك. صح، كاين امل. ان شاء الله فيها. كاين امل. فيها، parce que شوف. واحد اللي خبر. فيها خير ان شاء الله، فيها. فيها امل كبير يا بني. تعرف علاه؟ على خاطر هما كاين بزاف منهم اللي بروغراموها ودارت. هذا الفوقاني مسخر لكم كي حاب دوك واش تكون ودارت. وقيلا تدور عليهم، وقيلا تدور عليهم ان شاء الله. بارك الله ان شاء الله فيك. يتبر ربي. الشباب هذو مكانهم. لا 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 لا، ان شاء الله نكوريجيوهم. فيهم اصل. الشباب الصغير صغير يتربى، صح. الكبير اللي ما يترباش، الكبير اللي خلاص فات، كيفاش تربيه دوكا انت؟ بعض المنحرفين يعاودوا. لا لا، ما يترباش عمره ما يولي. شوف الذيب، الذيب. يعاودوا يتعقلوا. الذيب، الذيب محال يصدق، والكلب محال يخون، والحر محال يسرق مهما فقر يكون، والسارق لازم يسرق ولو يسمى القارون. ورانا في بلاد فيها سرقة بالوثيقة عند مسيو بوتفليقة، واللصوص بالنصوص، والشعب ثقافة مخصوص. والسارق كاين نوعان: كاين سارق الحر يسرق ويهرب، وكاين سارق المنتدب. المنتدب عنده ال cachet وعنده ال غاشي، عنده الاقليم وعنده التنظيم، يسرقك ويديك الحبس يدو المسرق. الله يبارك.